الا بغيتي عشاء سهل وبنين شوفي هاد الصينية. عندنا حوته مفتوحة من هاد الجهة، عندنا كامبا، عندنا الشعرية الصينية، الفطر، بصله، بطاطا، فلفله بالانواع، بورو، الليمون، القزبر ماشي المعنوس، عندنا شوية د الكالامار كنسلقوها في الماء، عندنا قشور د كامبا، بطاطا كنقطعوها على هذا الشكل هذا، ما نقطعوهاش رقيقه بزاف، بصله كذلك حتى هي كنقطعوها نفس الدوائر على شكل بطاطا. فلفله حتى هي كنقطعوها دوائر بهذا الحجم هدايا، ما تقطعوهاش رقيقه بزاف باش ما تذوب لكمش. عندنا فلفله حمراء، فلفله خضراء، حتى هي كنقطعوها بنفس الطريقة. البورو كنقطعوه حتى هو دوائر، كنقطعو كلشي. العطريه ملاح، فلفله حمراء، الخرقوم، كيمون، الثوم الربيع، الشعرية الصينية من بعد ما سلقناها، ليمونه كنعصروها على الربيع والثوم، كنخلطوا التوابل على الربيع والثوم. ونزيدوا لهم الحامض مسير، نخلطوا كلشي ونتبلوا الحوته من داخل ومن برا باش تدخل فيها لقامه مزيان. الكالامار والكامبا والشامبينيونيس كنقطعوهم شوية ونخلطوهم مع الشعرية الصينية، ونزيدوا لهم حتى التوابل اللي تبلنا بهم الحوته. كنجيبو من بعد ما شحرنا ونفتيوتها في المقله، كنجيب وكنعمرو الحوته، كنعمروها مزيان من داخل. من بعد كنسخن شوية الزيت، ما نعملوش الزيت بزاف، كندوزو فيه بصله، ماشي كنطيبوها غير كندبلوها شوية، ونعدلو نفس الشيء البورو حتى هو كندبلوه، فلفله حتى هي بنفس الطريقة، بطاطا حتى هي بنفس الطريقة. وكنجيبو الطاوه اللي غندخلو للفرن وكنستفو فيها كل شيء، كنزيدو عليها الحوته وفلفل، كنبقاو نزوقو به كما كتشوفوا في الصورة. جربوا الوصفة ان شاء الله عاد تعجبكم، وسهلة بزاف وبنينه ما فيهاش تعقيدات. كنضيف عليها شوية د الزيت بلديه، ونزيد لها فتيوته د ملاح، شوية د كيمون، شوية د الابزار. صافي كنشدو عليها بابي الومنيوم وندخلوها للفران، ما كديش الوقت بزاف، 15 دقيقة 20 دقيقة كتكون واجدة. الفران كنشعلو عليه من تحت ومن الفوق وكنخليوها حتى كطيب. من بعد ما كطيب هذا الشكل ديالها كتجي بنينه بزاف. نتمنى تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. الوصفة سهلة بزاف.